بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة معانا فيديو بسيط عن طريقة عمل معجونة الجبسون بورد بالطريقة الاحترافية، هي والمعجونة الجبسية واحد بتاعة الحوائط أو معجونة الجبسون بورد. هنا أهم حاجة أنت محتاج تعرفها، أول حاجة إن أنت بتحط المية الأول وبعد كده البودرة. بتبتدي تقلب كويس وما بتحطش البودرة كلها مرة واحدة، لا أنت بتبتدي تحطها شوية شوية بطريقة التوزيع. بتوزع بتوزع البودرة عندك زي ما انت شايف كده اهوت، وتبتدي تقلب فيها كويس. ما بتحطهاش كلها حتة واحدة، لان انت لو حطيتها حتة واحدة هتكلكع ومش هتديك الشغل اللي انت محتاجه، وهتعمل معاك زي تحبيب. هنا احنا بنقلب اهوت لحد ما نوصل للقوام. اهم حاجة ان انت تفضل تقلب فيها كويس جدا. يعني هي احسن حاجه ليها ان انت تقلب بالدريل، بس احنا طبعا هنا ما كانش معانا الدريل لان احنا بنعمل كميه بسيطه، لان احنا كنا شغالين فيها في الجبسون بورد دلوقتي. فاحنا هنا بنقلب وبنفضل نزود حبه بحبه عشان هي ما تنشفش معاك بسهوله، وفي نفس الوقت هي ما تديك القوام اللي انت محتاجه. بتبتدي توزع حبة بحبة وتقلب فيها لحد ما تحس إن هي وصلت معاك لقوام زي الطحينة كده، بتبقى نفس سمك الطحينة ونفس ما نفس قوامها. وتبتدي السر التاني إن أنت تبتدي تسيبها ما بين 15 دقايق تخمر، مش تشتغل بيها على طول مباشر، لا بتسيبها 5 دقايق 10 دقايق، يعني تغسل ايدك مثلا من العجنة وتبتدي تجهز الحائط لو هتعمل حائط، او تجهز الجبسون بوردة او تجهز المكان اللي انت هتشتغله، وبعد كده هتشتغل بيها. ودي كانت الاسرار اللي حبينا نفهمها لكم، ويا رب نكون بننفعكم.